بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا أحلى مشاهدين المتتبعين ديالي الأوفياء، أعزائي أحبابي الغاليين، كيف الحال؟ نتمنى دائما تكونوا مزيانين بخير وعلى خير، وتلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة وانتم كتمتعوا بأوقات سعيدة وممتعة إن شاء الله، ومسية سعيدة للجميع. ومرحبا بكم معايا في قناتي وفي قناتكم. وقبل ما نبداو la vidéo ديال هذا النهار، ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وتدعموني باش نقدم لكم المزيد من المعلومات إن شاء الله. وفي الفيديو ديال هذا النهار غادي نهضروا على واحد واقي الشمس اللي هو رائع جدا عن تجربه، الاسم ديالو نيفيا سان، وهو غني عن التعريف ومعروف بزاف، وبزاف ديال الناس كيشريو نيفيا سان، خاصة دابا حنا في فصل الصيف وكنقلبوا دائما على احسن منتوج واحسن واقي شمس اللي غادي يحمي لنا البشرة ديالنا من اشعه الشمس الضارة. وهاد واقي الشمس ديال نيفيا سان من افضل واحسن واقيات الشمس، وكذلك الارخص، يعني الثمن ديالو ماشي غالي ومناسب للجميع وفي متناول الجميع. الحاجة الزوينة فيه انه صالح لجميع انواع البشرة، يعني ما بقيناش غنحتاروا شنو غادي ناخذوا، واش هذا ولا هذا. كناخذوا هاد واقي الشمس نيفيا سان، هو صالح لجميع انواع البشرة وفيه بزاف ديال المميزات. هو واقي شمس وفي نفس الوقت مرطب ومغذي، كيحمي البشرة ديالنا من اشعه الشمس الضارة، وكذلك كيعطينا واحد الترطيب وواحد التغذية للبشره ديالنا. واقي شمس نيفيا سان رائع جدا بتركيبه شفافة invisible، ما كيبانش غير مرئي، وكذلك مضاد للمعان، ما كيخليش لينا الوجه ديالنا بحال الا مزيت ولا بحال الا فيه بزاف ديال الدهون وفيه بداك البريق هذاك بحال الا درنا شي زيت على الوجه ديالنا. هادشي ما كاينش نهائيا مع نيفيا سان. مضاد للمعان، يحمي البشرة من اشعه الشمس بعامل حماية SPF 50، يعني مزيانه 50 راه مزيانه، غادي تحمي لنا البشرة ديالنا من اشعه الشمس خاصة في فصل الصيف، وكذلك يحمي الجلد والبشره من الاشعة الضارة UVA و UVB. هاد الاشعة هادو، هاد الجوج هادو هما اللي كيضروا بالبشره ديالنا، ولا خدينا واقي شمس اللي هو مناسب ما كنبقاوش نخافوا من هاد UVA او UVB. وكذلك من التاثيرات ديال الضوء المرئي، يعني كيحمي البشرة عموما من جميع المؤثرات وجميع العوامل الخارجية. والحاجة الزوينة بزاف في هاد نيفيا سان انه كيسمح للبشره باش تستافد من فيتامين دي اللي كناخذوه من الشمس، يعني انطلاقا من الشمس. حنا كاملين كنعرفوا بانه الا تعرضنا لأشعة الشمس واحد شوية، شي ربع ساعة او 20 دقيقة كنجلسوا تحت اشعه الشمس، فكناخذوا الفيتامين دي اللي هو مهم جدا للجسم ككل ماشي غير للبشره. كيعطي واحد الترطيب اللي هو عميق للبشره وكيمنع الجفاف كما قلت لكم في البداية، راه فيه حتى المرطب، يعني واقي شمس وفي نفس الوقت فيه مرطب، كيمنع الجفاف ديال البشرة وكذلك التقشر اللي كيكون في الوجه، وكيمنع التهيج ديال البشرة، يعني داك التهيج وداك الاحمرار وديك الحساسية اللي كتكون في الوجه ما كتبقاش الا استخدمنا هاد واقي الشمس اللي هو نيفيا سان اللي كنهضروا عليه هاد النهار في الفيديو ديال اليوم. وكيقلل من ظهور الكلف والتصبغات والبقع البنية والداكنه. هاد الاشياء هادو اللي ذكرتهم هما الخايبين كاع اللي كيخافوا منهم جميع النساء وجميع الرجال باش ما يكونوش عندهم في الوجه ديالهم. فاش كناخذوا الواقي الشمس ديال نيفيا سان فيه هاد الميزة هادي وهاد الخاصية هادي، انه كيقلل من ظهور الكلف ومن التصبغات والبقع الداكنة، وهاد البقع اللي هي سوداء او التصبغات او البقع البنية اللي كيكونوا او دوك les taches اللي كيكونوا في الوجه وكيعطيو واحد المنظر خايب للوجه ديالنا. نيفيا سان يحمي من ظهور علامات الشيخوخة المبكرة ويمنع توسع المسامات، يعني كيقلل من المسامات الواسعة وما كيخليش البشرة مزيته. راه قلت لكم في البداية راه متحكم في اللمعان او مضاد للمعان، وكيمنع ظهور علامة الشيخوخة المبكرة، وفيه التركيبة متحكمه في اللمعان لمدة 12 ساعة، وخفيف على البشرة وكتشربوا البشرة بسرعة جدا. نيفيا سان تقريبا راه من احسن الواقيات ديال الشمس اللي كاينين ومعروف جدا، وبزاف كيكون عليه الاقبال خاصة في فصل الصيف، وبزاف كنشوفوا الناس هكا في la plage في البحر هكا كياخذوا نيفيا سان، سواء فيه بزاف ديال les produits، بزاف ديال المنتوجات. هذا واقي الشمس اللي جبت لكم انا هذا النهار وكنهضروا عليه، وكيعطي واحد الحماية جيدة جدا وفعاله جدا من اشعه الشمس الضارة UVA و UVB، وصالح للاستعمال اليومي بتركيبه صديقه للعين ومعتمد من قبل اطباء العيون. يعني فيه بزاف ديال المميزات وبزاف ديال الخصائص. قلنا انه من احسن الواقيات ديال الشمس وكذلك الارخص، الثمن ديالو مناسب للجميع ماشي غالي، وفيه واحد التركيبة اللي هي مضادة. اللمعان وكيرطب البشرة. قلنا واقي شمس وفي نفس الوقت مرطب وكيغذي البشرة وكيحمي من ظهور علامات الشيخوخة المبكرة، وكيقلل من ظهور الكلف والتصبغات والبقع البنية او البقع الداكنه. وكذلك التركيبة ديالته invisible، بحال ما درنا حتى شي حاجة على الوجه ديالنا، وخفيف على البشرة وكتشربوا على البشرة بسرعه. وبالنسبة للطريقة باش كنطبقوا هاد نيفيا سان، بحال جميع الواقيات ديال الشمس دائما كنطبقوه على الوجه ديالنا قبل التعرض لاشعه الشمس ب 20 دقيقة. يعني قبل ما نخرجوا من الدار ب 20 دقيقة كنديروا هاد الكريم هذا او هاد واقي الشمس هذا، وكنجددوه كل ساعتين او بعد الانتهاء من السباحة او بعد التعرق. ولكن دائما واخا نديروا واقي الشمس كيف ما بغى يكون هذا النوع ديالو، دائما كنتفاداو البقاء تحت اشعه الشمس لمدة طويلة، فقط ديك المدة اللي قلت لكم ديال ربع ساعة 20 دقيقة باش كنستافدوا من الفيتامين دي من انطلاقا من الشمس. وبالنسبة للعلبه اللي كتشوفوا معايا راه فيها 50 مليلتر والثمن 75 درهم في التخفيضات. انا خديته من التخفيضات وما عرفتش شحال كيدير بدون تخفيضات، المهم انا خديته ب 75 درهم بالضبط في مرجان، ومده الصلاحية بعد فتح العلبة 12 شهر. وكان هذا الفيديو ديال هذا النهار والمعلومات اللي جبت لكم حول واقي شمس نيفيا سان، نتمنى تكونوا استفدتوا معايا، وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وتدعموني باش نقدم لكم المزيد ان شاء الله. دمتم بالف خير والى اللقاء.